Donc, on a la première équation, elle est moins 7x plus 2y. هنا كنتابع شنو كنلاحظ هنايا ان هذه الا خدينا لينيكواسيون ديال لا دغوات ما كاينش عندي داك سي، ما عنديش ديك بلس سي، ما كايناش. وإلا ما كانش عندي بلس سي سيتادير كو لا دغوات كدوز من لوريجين. داكوغ، هاد لا دغوات اللي رسمتوها لقيتوها كدوز من لوريجين. دونك بور ريزودر هاد لينيكواسيون اول حاجه شنو غادي نديرو؟ اون تراس لا دغوات moins 6x plus 2y كتساوي لنا 0. إلا حسبنا ليكواسيون ريدويت ولا ليكواسيون ريدويت باردون، شحال تعطينا 2y تيساوي لنا 6x، سيتادير y كيساوي 6 على 2x، يعني y كيساوي لنا 3x. وناخدو دو بوان ليكواسيون ديال لا دغوات اللي قرينا العام اللي فات في التاسعه، y كتساوي لنا ax، هي سيت اون دغوات اللي كدوز من لوريجين توجور. داكوغ، ما عنديش لو بوان سي ولا ما عنديش ديك بلس سي، عندي ax بي y، ما عندناش بلس سي كيساوي 0. دونك هاد لا دغوات كدوز من لوريجين. بويس كدوز من لوريجين، واحد لو بوان راه تنعرفو بعدا ديجا اللي هو l'origine, le point O. On va le point A. On appelle le point A 3x. On appelle A مثلا 1. Il appelle A1, x1, pardon, y على تعطيني 3. D'accord. ونمشي نطراسي لا دغوات ديالي. دونك غادي نحاول نطراسي لا دغوات هنايا. Là, bien sûr, le repère se comme orienté, se comme orthonormé, d'abord. On a les points. On a le premier point voit l'origine. Le deuxième point voit 1, 1, 3. Donc le deuxième point on a 1. On a le y 3. 1, 2, 3. Là, c'est le point A, là, le point O. Et je trace la droite ديالي. دونك لا دغوات غادي دوز لنا من A وغادي دوز لنا من O. وشنو خصني نزيد لا دغوات؟ نزيد ليها ليكواسيون ديالها. هادي سي موان 6x بلس 2y كتساوي لنا 0. مزيان. دابا شنو بغينا نعرفو؟ بغينا نعرفو امتى هاد التعبير هذا موان 6x بلس 2y فوقاش غادي يكون موجب وفوقاش غادي يكون سالب، باش نعرف لا ريزوليسيون ديال لينيكواسيون. ولا باش نعرفو لو سيني، ديال هاد التعبير شنو كندير؟ خصني هاد لو اكس مع لو ايكغيك نعوضهم بلي كوردوني ديال واحد النقطه اللي ما كتنتميش للا دغوات. هنا لو او ما غاديش نعوضها بلو او، علاش؟ حيت لو او جاني في لا دغوات، الا عوضتي او غتلقى 0. داكوغ. دونك غادي نعوضو بشي بوان هنايا، مثلا لو بوان، هاد لو بوان هذا شنو هما لي كوردوني ديالو؟ 1 في x و 0 في y، 1 0. إلا عوضنا x ب 1، x إلا عوضناه ب 1 غتعطيني موان 6، وهذا عوضتو ب 0 هذا 0. دونك شحال غتبقى ليا؟ موان 6. موان 6 سي ان نومبر نيجاتيف، يعني هاد لو بوان باش عوضت هاد الجهه ديالو هي لا بارتي نيجاتيف. داكوغ. بيان سور الجهه الاخرى اللي بقات ليا راه هي لا بارتي بوزيتيف. تري بيان. اشنو بغينا حنا؟ بغينا هاد التعبير يكون كيفاش؟ يكون بوزيتيف، سيتادير علاش كنقلبو واش من البارتي على ما تنقلبو؟ ما كنقلبو على هاد لا بارتي هي بوزيتيف. داكوغ. دونك في هاد لا بارتي هادي موان 6 اكس بلس 2 y كيفاش دايره؟ بوزيتيف. كنكتبها بيان سور فوق من هنا باش كنعرف ان لا سوليسيون ديال هذه هي هاد لا بارتي. متفقين شباب؟ شحال هنا مزيان؟ دابا فاش كيكون عندي ان سيستيم دينيكواسيون، فاش كيكون عندنا ان سيستيم دينيكواسيون، عندي جوج ديال لي زينيكواسيون. داكوغ، عندي جوج ديال لي زينيكواسيون. كيفاش غادي ندير نخدم هاد لو سيستيم؟
Bien sûr, la correction ديال هذا هو هذا البوان. هنايا غادي نخدموا لو دوزيام سيستم. بيان سور هذه راه هي اللي خدمنا دابا، راه نعرفوا نرسموا لا دغوات ديالها وعرفنا لا بارتي بوزيتيف ولا بارتي نيجاتيف. اشنو بقى ليا؟ بقى ليا هاد لا دوزيام، حتى هي ديجا خدمناها في ليكزيرسيس اللي من قبل وعرفنا لا بارتي نيجاتيف ولا بارتي بوزيتيف. داكوغ؟ يعني نفس لي زيتاب كندير فاش كتكون عندي واحد ليكواسيون بحال هكا. شنو كندير؟ جو تراس لي دو دغوات. دابا راه عندي جوج ديال لي دغوات، غادي نمشي نرسمهم بجوج هما جوج. داكوغ؟ فاش كنرسمو اون دغوات شنو كندير زكريا؟ دونك pour résoudre هاد لو سيستيم اول حاجه هنايا on trace la droite moins 6x plus 2y égale à 0. وحتى هنايا on trace la deuxième droite غادي نسميوها مثلا دلتا، غادي نسميها y x moins y plus 6 فيها كتساوي لنا 0. نطراسي هاد لي دو دغوات. باش نطراسي هاد لي دو دغوات خصنا دو بوان في كل دغوات ياك. نرسم لو روبير ديالي. بالنسبه لهادي راه لقينا دو بوان اللي كينتميو لهاد لا دغوات، قلنا هما لوريجين او اللي هو 0 0 هي مكتوبه عندي هنايا اي 1 3. هذا لو بوان نسميوه مثلا ا. و بوغ هاد لا دغوات حتى هي خصنا دو بوان. دونك هي واحد لو بوان بي و بوان سي اكس يغريك. لي بوان اللي خدينا شنو خدينا هنايا؟ عطينا موان 2 هنايا لقينا هنايا 4 ولا عطينا هنايا موان 4 كنلقاو هنايا 2. ونمشي نطراسي لي دو زيكواسيون هما الاولين. نطراسي لي دو دغوات هما الاولين. لا دغوات الاولى عرفنا انها كدوز من لوريجين وتدوز من لو بوان ا 3 1 2 3 كدوز من هنايا. ودونك غادي نرسم هاد لا دغوات هادي هنايا. و بيان سور غادي نكتب عليها ليكواسيون ديالها اللي هي موان 6 x بلس 2 y. ونمشي نرسم لا دغوات الثانيه موان 2 4 كندوز موان 2 4 ها هي موان 2 moins 2 donc moins 2 j'ai تقريبا هنايا 4 خارجينها هنايا. هذا لو بوان moins 2 4 و لو دوزيام بوان هو 4 هو moins 4 2 donc moins 2 1 moins 4 وعندنا ها 2. هذا سي لو دوزيام بوان اللي فيه moins 4 2 وغادي نرسم لا دوزيام دغوات. و بيان سور خصني نطولها حتى تبان ليا لانترسيكسيون بين لي دو دغوات. فاش كنقولو ان سيستيم دونك عندنا لو اكس و ايكغيك خصهم يحققوا ليا هاد الشرط ياك، اي لو اكس و ايكغيك خصهم يحققوا ليا هاد الشرط. دونك لو اكس و ايكغيك خصهم يحققوا ليا الشرط الاول والشرط الثاني. شنو هما الاكس و ايكغيك؟ هما لي كوردوني ديال دي بوان. يعني غادي نقلب على لي بوان اللي لي كوردوني ديالهم اكس و ايكغيك يحققوا ليا الشرط الاول ويحققوا ليا لا كونديسيون الثانيه. داكوغ؟ وفاش كنقولوا في الرياضيات اي شنو كنستعملوا؟ فاش كنقولوا لو اي في لوغ شنو شفنا لو اي شنو كتريبريزونتي لونيون ولا لانترسيكسيون؟ كتريبريزونتي لانترسيكسيون. دونك لو اي سي لانترسيكسيون التقاطع، يعني التقاطع ديال لا سوليسيون الاولى بلس لا سوليسيون ديال الثانيه. دابا لا سوليسيون ديال الاولى اللي هي موان 6 y باش تكون بوزيتيف خصنا من لا دغوات لهادي. دونك من هاد لا دغوات لهنا سي لا بارتي بوزيتيف. هادي نكتبو لها حتى هي ليكواسيون ديال سي اكس موان y بلس 6. دونك بالنسبه لهاد الخضره هادي فين هي لا بارتي بوزيتيف؟ هي هادي، و لا بارتي نيجاتيف هي هادي. حنا كيما سو كي مانتيريس هي لا بارتي بوزيتيف من هنا. وبالنسبه لا دوزيام
فوقاش غتكون نيجاتيف شفناها فوقاش كتكون نيجاتيف شفناها هنايا من لا دوات الحمراء للفوق دونك من هنا للفوق غادي تكون عندنا لا بارتي هنا غادي تكون عندي لا بارتي نيجاتيف من لا دوات الحمراء للفوق. اذا شنو هي الانترسيكسيون ديال هاد لي دو بوين ديال هاد لي دو بلون؟ فين هو لو بلون بوزيتيف في الخضر؟ غنخططوه باش يبان لينا لو بلون بوزيتيف في الخضر هو هذا و لو بلون نيجاتيف في الاحمر سي هو هاد لا بارتي. دونك لا سوليسيون فين كاينه في الانترسيكسيون ديالو سيتادير الانترسيكسيون ديالو هي فين خططت بالاحمر بلس بالخضر خصني نكون مخطط بجوج. الا جينا لهاد لا بارتي هادي هنا هاد لا بارتي هادي ما بين لي دو دوات اشنو كنلاحظ انايا مخططه غير بالخضر يعني شنو كيتحقق فيها؟ كيتحقق فيها ان هادي بوزيتيف ولكن ما كتحقق لياش هاد الشرط هذا هنايا تحت مع لا دوات الحمراء ما تحقق لياش الشرط. دونك هاد لا بارتي هادي ما داخلاش ليا في لي سوليسيون حيت فيها غير لا سوليسيون ديال الاولى كتصلح غير لهادي بوحدها هاد لا بارتي. الا مشينا لهاد الانترسيكسيون بيناتهم ما بين هاد لي دو دوات اشنو باش مخططين هنا جوست بالاحمر يعني هاد لا بارتي هادي اللي ما بين هاد لي دو دوات كاينه لا سوليسيون د هادي ولكن ما كايناش لا سوليسيون ديال لا بروميير. دونك هاد لا بارتي حتى هي ما صالحاش ليها. دونك شنو هي لا بارتي اللي فيها اللي صالحه لي دو دوات هي من الانترسيكسيون هنايا من الانترسيكسيون الفوق ومن هاد لو فيغ حتى الفوق ونقدروا نتراسيوها بحال هكا. دونك لا سوليسيون ديالي فين كاينه هاد لا بارتي صافي شباب. دونك لا سوليسيون ديالنا فين جات باسكو في هاد لا بارتي من هنا وهاد لا بارتي من هنا في هاد لو بوين دانترسيكسيون من هنا لتحت ومن هنا لتحت ما كايناش لا سوليسيون ديالو. داكور شوفوا نديرو ان اوتر اكزامبل. Donc je redonne le système, on a le système x plus 2y moins 1 inférieur ou égal à 0, y plus 1 plus 1 demi x plus 1 supérieur ou égal à 0.